الصوت حلو كتير بس بتعذب وانا هو عم يغني. يعني عذبني دوبني عن جد. يعني هو يقول عذبني صار بوردو بس حس بالغنية. صار ايش؟ بوردو. ايش يعني؟ يعني اكثر من الاحمر بشوي. مع شوية اسود. اوكي. اصفر شوي. بوردو اصفر. ما شيء بس اصفر. بوردو يعني البيضة يعني بوردو اصفر. هي قالت اصفر. عم بمزح. عن جد؟ اوكي. لا اسمعوا اللي غناه رافع قال لو ما بحبك يا حبيبي. هلا بدكم عنها هيدي دربكه بالكرج بالاحرف بدك تنتبه. لو ما بحبك مش لو ما بحبك يا حبيبي تعال لحب ما بدي يعني بدك تنتبهوا على هالشغله. هيدي بشعه كثير بالمعنى. لا حبيبي اسفان خلص سمعتك. اوكي مين بعد؟ ايه يلا عبد السلام. عبد السلام المجتهد. عم بلقط لك مين راح يغني مع الانترنت فما زبط حدا النهارده. بعدها مشوشه ركزي اكثر. طبعا حركيهم لقدام. اللهجه شوي. مش انت اكيد. سلام بص. شوف عيوني يا حبيبي تعلم مني الحب. تحت امك. لو ما بحبك يا حبيبي ما بيدق القلب. معلش. شوف عيوني يا حبيبي تعلم مني الحب. لو ما بحبك يا حبيبي ما بيدق القلب. جنني دوبني تعبني طب عذبني دوبني بالغرام. خلاص ستوب فضا مزبوط. عبد السلام سمعني اياها. شو بس في شغله شو انتبهتوا عند عبد السلام؟ لا الاكسنت بحاول شوي. لا شو مزبوط. ايه شو انترنتك بيقولوا لي؟ تفضل بس فيك تحفظها. لا شو مش عم نعقل الصبي ما بيعرفها. نظيف كثير صوته. ايه يبلع صوت. الحروف يا استاذ عنده التم لازم ينفتح. اوكي. الحروف عبد السلام بيجرب. ده اللي بيعجبني صراحه انه صوته فلكسبل. عم بينعم صوته. ايه شي هيك بيجرب يعني. هذا بس بده يحكي شيء رني. لا عبد السلام اذا بتنتبه بس على قصه اللفظ او اللهجات بيقدر يغني كثير اشياء الوان. بيجرب تقدر تغني. يعني اذا بتزبط لفظك فيك تغني مصري، فيك تغني لبناني، فيك تغني الخليجي، فيك تونسي which is good. هذيك المره كان عم بيغني موال جبل لبنان كثير. طب انا عندي ملاحظه ما بعرف اذا صح او غلط. نعم بس ضبط الانتين. هلا الارسال واضح. نعم قلت له هذيك المره قاعده انا وياه، هو في عربه اكيد انت شايفها فيه كثير بيعملها هاي، فقلت له انه ما كثير تزبط على كل الاغاني، ما لازم بكل كلمه نحطها يعني العربي. مثلا في يقول شيء سامبل انا بقول بيطلع كثير حلو، لانه اصلا الخامه كثير حلو يعني ما لازم نزينها زيد. مع اني كثير بعرف بس الله مستحيل والله فنان. لا عن جد صح. ما بعرف. لا هو بجرب. طيب خلص بس احفظها عبد السلام. انا وانتبه على النوتات كنا وافتح تمك مثل العقل. في حية بعيني. حية بعينك. حية جو حاسك حية. شوف لازم تدفع. انت اليوم هايل. بدك تظبيط انتنات على الاخر. الجمهور قدامك. شو كان عندكم سبوت؟ لابسين سبوت؟ الحين نازلين قريب. يا انا روحي يلا. شوف عيوني يا حبيبي تعلم مني الحب. لو ما بحبك يا حبيبي ما بيدق القلب.
شوف عيوني يا حبيبي تعلم مني الحب، لو ما بحبك يا حبيبي ما بيدق القلب، جنني دوبني تعبني طب عذبني دوبني بالغرام يا حبيبي. اوكي وقفينا شوي. اللهجة سلسة يعني لهجة. اكيد اللهجه مش بس عم بحكي عن اللهجه، احكي عن الغناء بعامه. شو عندكم شي حدا نعم وميمن اللي قلته بحسه على طول خايف ما بحب يطلع صوت. مزبوط. لو ما بحبك يور ستك. دايما بقول لك ارتاح وعلي صوتك عن زعيمك. جعيد بالغرام باخر جمله، مع انه مش ما غنيتها مزبوط بس عم بحكي كصوت احسن من كل اللي غنيته فوق. بالغرام جرب من هيدا الصوت، جربوا وقت تغنوا غنيه يا شباب ويا صبايا، جربوا شوفوا وين بتحسوا صوتكم اكثر شيء مرتاح فيه وانطلقوا من هالنقطه. بدكم تكونوا انت، ما حدا رح يخلصكم غير انتو، ما حدا حيخلصكم غير انتو نفسكم. فشوفوا بالمغنى وين عم بتحسوا صوتكم اكثر شيء مرتاح واكثر شيء هذا، وانطلقوا من هالناحيه من هون وبيلد اب. اعملوا ركزوا على هاللحظه شوي، ركزوا على الشغله، اعملوا بنوا جمالكم والمغنى حول هالصوت. وبعدين بيقولوا ثيرد اير، يعني اذن ثالثه بتسمعكم وبتصلح لكم. نعم نينا. بلكي هذا الصوت اللي نحن مرتاحين فيه مش احلى من الصوت اللي نحن مش مرتاحين فيه. سمعت شو قلت؟ قلت ايه لي سمعت شو قلت. بيرجع الاستاذ بسمعكم وبقول لكم اذا اوكي ولا لا. learning التعلم it's all about searching. نبشه تنبيش ما لازم تهدوا ولا لحظه ولا ثانيه. اوكي يلا نرجع نعيد بليز. وعليكم السلام. مثل الغرام. افتح رخي ارتاح. انا خايف انا الخبط اللهجة. ما تخاف، ما راح احبسك اذا غلطت. شوف عيوني شوف عيوني يا حبيبي تعلم مني الحب، خفف الحيل. لو ما بحبك يا حبيبي بيدق القلب. شوف عيوني يا حبيبي تعلم مني الحب، لو ما بحبك يا حبيبي ما بيدق القلب. جنني دوبني تعبني طب عذبني دوبني بالغرام. غرام الكلام يملك روحك يشغل قلبك بالثواني والايام. خلاص حلوة. اوكي شو هلا في اشياء هيدا بس